السلام عليكم حبيباتي، سريع سريع حنوجد معكم يعني deuxième plat. هنا ماما كانت جابت، تعرفوا انتم الانسان كي يروح يقضي يتسخف ياسر، ماما راحت قضات هي سخفت على هذا الفلفل تاع الالوان، جابت ثلاثة وزاد جابت معاهم باذنجان. فانا واش قلت ندير محشي، ورحت انا مالا جبت هذاك اللحم المستورد اللي دخلوه تاع اسبانيا ولا تاع باش تاع البرازيل. المهم شريت شوية لحم مرحي وجيت قلت نديرو محشي. شوفوا انا مثلا ندير المحشي تاع الباذنجان يجيني هايل وبنين، نموت عليه انايا. ماما ما تحبوش، ما عندهاش حاجة فيه. فالمره هذه قلت ندير المحشي تاع الفلفل، هي تحبو بالك بالك ما علاباليش، يعني ما باش est-ce que تاكلو ولا لا، يعني عجبها ولا لا. ونوجد معاكم يعني هكا plat اخر رمضان، ومن بعد روحوا تشوفوا القطوات كي كملتهم وزدت درت قطوات اخرين وتشوفوا معايا وتكملوا الفيديو. اليوم راح ينزل شوية retard parce que صح صح ما قعدتش، راكم تعرفوا الخدمة القراية التصوير، même انا نوجد في الكاطو لدارنا، هذه هي راكم تعرفوا. mais معليش قلت هذاك هو، لازم نحط اليوم فيديو في العشية في الليل، وغدوه نزيد نحط لكم فيديو واحد اخر ان شاء الله، ويعني نكملوا مع بعضنا. وفي العيد يعني حنحط لكم فيديو بصح مش في الاول، بعد بالك ثاني عيد ثالث عيد هكاك. شوفوا déjà واش نقول لكم، شفتوا الباذنجان قشرته وحطيته في الماء، قصيته شرائح شرائح كما راكم تشوفوا، حطيته في الماء، juste حطوا حاجة فوقه ثقيلة برك parce que لازم يدخل في الماء، فهمتوا كامل ما فيه الملح. وحطيت اللحم يطيب حتى هو باش ندير به الباذنجان، parce que اللحم تاع الباذنجان كيما نقولوا طايب، فهمتوني. اللحم تاعي كنت déjà من الليلة من قبل فوحته، فوحوا كما تحبوا نتوما، انا الفاح تاعي مخلط، ديما نقول لكم راني نخلط الفاح ياسر malgré، بصح هكا كيجيني بنينه. وديروا فيه الزبدة ورجعوا لي بالخبر، واش نقول لكم جاني بنين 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 grave بنين. كي تقصوا الفلفل تاعكم برك هذاك كيما نقولوا حنا الراس تاعو هذاك الفوقاني ما طيشوهش، خلوه هكا باش من بعد الزينة تاع الصحن تبينوا هكا جميل. راني نقليه الفلفل قبل ما ندخلوه لل four، فهمتوا؟ يعطي بنه، parce que الفلفل المقلي يعطي بنه، يعطي بنه ك spéciale تاع المقلي spécial. قلت لكم انا نقليه ومن بعد باش ندخلوه لل four، و même الباذنجان نقليه، فهمتوني. هنا الباذنجان راني كنت ناوية على هكا موديل واحد اخر في راسي، ايا ماشي موديل شنو نهضر انايا، المهم كما نقولوا شكل تاع طبق معين، mais جاني باذنجانات صغار ما صلحوليش، فهمتوني. واللي درتهم كيما مالفه عادي على نتفلسف انا، mais normalement تعطوني شهادة تشجيع. راني ماشي في دارنا معروضة، قاعدة ندير في المونتاج عند الناس، الاخر دقيقة قاعدة نصور لكم، حاصله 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 واش نقول لكم. وهكاك قلت لازمني نهبط ولازمني ندير نصور. الباذنجان تاعي كنت نحيته من الماء، حنحطه هكا papier سويتو باش نحي هذاك الماء الزايد. شوفوا لي برك البنات اللون تاع الماء تاعو، شفتوا الباذنجان كما ديروهش في الماء يولي يشرب لكم الزيت ويولي يطلق المرارة تاعو، فهمتوا؟ يعني هاد الخطوة اساسية تاع الماء، ما تنحيهاش، ما تفلسفيش وحدك وتنحيها. وكاينه الطريقة هذه انا نديرها، نديرو بالحلال. شوفي كي نديرو بالحلال، شفتي كي نروليه يترولا عادي ولا ما يتكسر، فهمتيني؟ وحتى هو يتقلى اكيد، عاودتكم يتقلى. وهنايا بعد ما قليت الباذنجان تاعي وحتى الراس تاع الفلفل قليته حتى هو، juste خليت الفلفل تاعي قاعد يتقلى parce que يتقلى بشوية باش ما يتحرقليش. جيت ندير معاكم الباذنجان. شوفوا انا باذنجان كاين شوية طراف هكا قعدوا لي صغار هكا، حتى هما قليتهم قصيتهم زدتهم للحشو. وهذه هي، شفتوا قد ما الباذنجان جاو صغار grave صغار، ما همش تاع الوصفة اللي كانت في بالي. mais معليش حتى هاد الوصفة تجي بنينه، ديما نديرها وتاكلها غير انا، ماما ما تاكلش باذنجان. هي صح تحكي من اليد mais بنينه، ما ظلموهاش. خلوني نرولي نكمل الرولي ونرجع لكم. البنات هنايا كملت قليت كلش. شوف جبت ال plat تاعي تاع ال four، درت فيه sauce tomate، sauce tomate هذيك اللي كنت مدايرتها برك، اللي كنت مجمدتها ذوبتها درتها. جبت الفلفل تاعي دوكا تناسق الالوان، كل واحدة تروح للقفال تاعها. غلقتهم الفلفل وحطيته. ال four تاعي déjà شاعل، شوفي هو كلش طايب، يدخل غير يتختخ برك، يشرب لي هذيك la sauce برك. هذه هي. هنا نهز فيهم راح عليا الحال، نهز فيهم سخونين وش نقول لكم تحرقت، ما تولهتش بلي دراعي على الكاميرا، mais معليش هاو باين. نعطيكم معلومة، عمبالكم بلي الفلفل بالوانه الاخضر الاحمر الاصفر l'orangé هذا كل واحد عنده فيتامين، وعمبالكم بلي الفلفل غني خلاص بال vitamine C اكثر حتى من التشينه والبرتقال والقارص. معلومة علمية بدها من عندي. non والله صح، مرة قريت بلي الفلفل تاع الالوان كل واحد فيه vitamine C مختلف على الاخر، فهمتوا؟ اداه ما عندي، استفادوا مني. شتي انا عنده تدي الطبخ، تدي معايا الاجر، تدي معايا المعلومات. شو نقول لكم، هنا جبت هاد les moules الصغار، شريتهم 26,000 وما طيبت فيهم خلا، نسيتهم باش نطيب فيهم، mais معليش مازال الفطار، نطيب الفطار. ودرت فيهم sauce tomate، ودرت فيهم هو الباذنجان. شوفوا برك هادو راهم فخار، نهار اللي شريتهم بيتهم في الماء ومن بعد خليتهم يشيحوا قدام الفرن، OK باش ما يتكسرلكمش، يعني اللي شراهم برك هاني قلت لك malgré retard شوية، mais معليش المهم قلت لك الاساس انها المعلومة وصلت، مش الاساس وقتها، هذا هو الاهم. راح نزيد ندير شوية sauce tomate من الفوق هكا باش تخلي في الحشو في كلش. وشفتوا les plats هادو حنديرهم مع الروز، فهمتوني؟ الباذنجان ماشي حنديرو sauce tomate من الفوق، راح ندير له fromage râpé من الفوق. طابله ولات حاله، راني نستنى غير وقتها نكمل برك باش نمسحها. الفلفل تاعنا كنت حطيت طيبته صايح، حطيته قاعد يطيب. خلينا نكمل الباذنجان ثاني، ندير له fromage râpé من الفوق. fromage râpé تاعي جامد، اخي قلت لكم قبل بلي حنا نجمدوه ال fromage râpé، نخلطو قداه من نوع ونجمدوه مع بعضاهم، هكا تعطيني quantité وتعطيني بنه. المهم خلينا نكملو من بعد نطيب كلش ونرجع لكم في التقديم. شوفوا لي هنا كيفاه جاو جميلين، شوفوا لي المنظر، مش تبان هكا تاع restaurant فخم وكلش. درت الروز، هاد الباذنجان تاعي كان طاب، وحنحط معاهم الفلفل. شوفوا الفلفل تقدموه بطريقتين، دوك تشوفوها واش بيكم زاربين، دوك تشوفوهم. لو طوني نحط صحني انا، خلينا نقول مع بعضنا تاج الذكر، ونزرعوا نخلة في الجنة. خلينا نقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله والله أكبر، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ومن la sauce tomate هذيك اللي تاع الفلفل رايحة نديروها هي فوق الروز. شوف كاين اللي يدير الروز يطيبو بلا صوص، كاين اللي ما يطيبوش بلا صوص. انا نسيت باش نقول لكم قبيل، انا الحشو تاع الفلفل درت اللحم مع الروز، فهمتوا؟ نسيت باش نقول لكم، هذا وين تفكرتها. انا قلت لكم déjà طيبت الروز قبيلة الحشو وليت كملته مرة واحدة، فهمتوني؟ شغل عجزتك باش نديرو. دوكا حنعطيكم الطريقة deuxième تاع التقديم. بعد ما تحطوا فلفل كامل، تقدري تحطي فلفل كامل اكيد، وتقدري تقسميه، دوك تشوفوا كيف قسمته انا، وتقدري ديري نص فلفل. OK سريع سريع، شوفوا لي باك النتيجة كيفاه جات. شهيتكم في الجنة ان شاء الله. بس حاجة جميلة، جات ذوق جميل جدا، مبدعة مبدعة ما شاء الله ما شاء الله عليا. كثرنا الهضرة ياسر على الماكلة. الكاطو اللي درناه مع الفاتت لازم يتكلاصا، نروح نكلاصيو كيف كيف. شوفي انا ما درتوش blanc وما درتوش noir، درتو في ال blanc cassé beige، حاجة كيما هكا متفهموهاش وما فهمهاش انا. المهم هنا في الكاميرا ما بانش لونو قد قدام، جا خير لونو، جا اغمق شوية من هكا شوية برك. كيفاه درتو؟ درت chocolat blanc وطيشت فيها chocolat noir. Chocolat au lait مش noir، وزدت له الزيت، c'est pour ça جاني خفيف هكا. ونعطيكم طريقه، انا كي نخدم ندير مع حدايا papier cuisson، فهمنا؟ نحط فيه هو، منها نقص عليا تعب، منها ندير شو اسمه الشوكولا هذيك نعاود نلمها. هنا بعد ما كملت glacit كلش، اكيد راح نعدلو نحيلو الحواشي هذوك التحتانيين، انا نحيتو déjà بلا بيكم. وراح نجيب ال nacré هذا. ال nacré هذا جاي شوية في الذهبي، مشو blanc، blanc doré هذا هو اسمه. ديري في صحنه مدام، وجيبي اي شيء عندك نظيفة جديدة اكيد، كيما انا تاعي جديدة وهكا غسلتها وخليتها غير الكاطو، دي ثاني خليها الكاطو، وندير على الكعبة تاعي، فهمتوا؟ شوفوا برك تعطيني هكا، تحسوا هكا بالك كاطو عليه قيمه، نعطيله قيمة وقدر. والزينة حتكون بسيطة جدا، حتكون غير بعجينه السكر، دوك تشوفوها في النهاية كيفاه تكون، parce que انا زربني الحال قلت لكم، وزاد déjà خدمتو جوية الوحدة الساعتين هكاك الوردات، لهذا ما صورتش. كي صورت النتيجة مليحه. شوفوا هي النتيجة هنا النهائيه، النهائيه. جميل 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 جدا. بعد تحط في les caissettes في الصحن يبان اكثر واكثر. انا قاعد نصوركم فيه في ال porte-manger، يعني بعد ما glacيتو بقداه من يوم باش صورته، على غير ما تلوموش، ما قعدش mais جا جميل. وبنفس ال glaçage درت البنيون باش يخرج هكا thème واحد زعما، يعني هي زينة بسيطة جميلة. شوفوا انا كنت حابة ندير زوج وردات، قالت لي ماما لا، ورده واحدة تكفي بزيتينه. شوفوا لي البنيون تاعي بعد ما glacيتو ودرت له بالطابع هذاك اللي مكتوب تاع الخط الكوفي هذاك تاع عيد مبارك. ما باش كان راح تبان لكم بلي كاين تدرج تاع الالوان، درت غامق، درت فاتح، درت واحد جاي هكا marbre، ما باش كان يبان ولا لا، ودرت في النص عيد. هو شوف ما يبان لكمش هنا، نقول لكم يبان لكم نهار نصور لكم نهار العيد. يتحط في boîte، كان تعرفون هذوك les boîtes تاع الحديد ولا تاع الكرتون اللي مكتوب فيهم عيد مبارك، جايين spécial البنيون اصلا، كي تحط في ال caissettes يبان اكثر واكثر. دوك نصورهم لكم، ما تظلموهمش، نهار العيد دوك تشوفوهم كيفاه يجوا. هنايا كانت عندي طلبية تاع les cigares، فقلت علاش ما نصورها لكمش وسريع سريع. دوك نقول لكم برك ولا نكتب لكم هنا ثاني في التصويره وش المكونات تاعها. المهم انكم تشوفوا النتيجه، ماشي درتها la cliente، اللي درتها ليا انا، هما درت بزياده، درت المرازي ودرت لي انا زي، دوك تشوفوها تاعي انا كيفاش جات. خليني نكتب لكم دوك تقروها غير من هنا بلا ما نقول لكم برك، OK. وبالنسبة للحشو كنت حشيتها crème au beurre بصح بذوق الشوكولا و chocolat à tartiner في النص، يعني درت من الحواشي منه وهنا crème au beurre وفي النص درت chocolat، OK. يعني هكا قلت نصورها معاكم برك نعطيكم النتيجة باش من بعد نتوما تقولي هذا درتيه بلا بينا كي تشوفوه في الصحونه. هاني نعتلكم ومديلكم الوصفة مكتوبة، à part هكا ما عندي كيفاه ندير معاكم، والله غالب ما قدرتش نصور كلش. هن glacer وحنعطيكم واحد الطريقة جميلة، هي يعني انا درتها قبل خلاص، بصح نشوف فيها اليومات هذه رجعت ياسر tendance، فقلت نديرها معاكم مع انها طريقه سهلة جدا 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 جدا. شتي كي ت glacer les cigares تاعك حطي عليهم papier film، oui papier film، ديري نص بنص وخليه يبرد مليح مليح عليه، ودوك تنحيه دوك تشوفي كيفاه يجي. انا نشوف فيها ياسر اليامات هذيك اللي يديروا فيها في تيك توك، فقلت نعاود نديرها لكم على هنا. درتها بلا بيكم قبل بصح نعاودها المرة هذه معاكم. شوفوا لي كيفاه جاو، بالك ما بانوش قد قد، mais هاني قربتكم باش تبان قد قد. شفتوها كيفاه جات هذيك الجهة اللي درنا فيها papier film، زدت لصقت معاهم انا عيد مبارك. اكيد راح نروح نحي الحواشي تاع الشوكولا الزايدين نعدلها. وهنا درت ورق ذهبي بين هذيك الجهة اللي درناها papier film وعيد مبارك، وعطات هكا فخامة. في الاول ما كانش مليح بلا بيها، هكا جا مليح. وهذه هي، لازم يتحط في ال caissettes باش يبان الكاطو قد قد، ويتحط في الصحونه وتشوفوه كيفاش يجي. دوك تشوفوا. انا واش ما نقول لكم، فحله كل صباح بصنعه، خسر عليكم. وجدت لكم، درت لكم المقروض. شوفوا المقروض، الشعب الجزائري كل واحد يديرو زي، الشرق يديروه زي، والغرب يديروه زي، والجزائر يديروه زي، والجنوب يديروه زي، كل واحد يديرو كما يحب هو. كاين اللي يديرو المقلي، كاين تاع الكوشه، même تاع الكوشه كاين اللي يختلف الوصفه تاعو. mais انا حندير لكم الوصفه اللي نديروها ديما والوصفه التقليديه بدون اضافات. ما كانش شكون ما يحبش المقروض، سمحوا لي واش ندير كاطو من مقروض وحده. وفي كل عيد لازم يدار المقروض، مستحيل يعني يفوت عيد بلا ما نديرو المقروض. ما تقولي لي مقروض بريستيج ما والو، انا نقول لكم البنه صح في المقروض تاع الكوشه، ما كانش اكثر منه بنه. كاين ناس يحبوا المقلي، انا ما نحبوش المقلي، يجيني كي الزلابي. حنا في رمضان نشرو الزلابي هذيك تاع المقروض، mais مقروض مقلي ناس اذواق، نحترم الناس اللي يحبوه كما انا نحب هذا. المهم خليني نزيد الهضره ياسر. عندكم 3 كيلات سميد، ديروا فيهم الملح، وجيبوا كيلة تاع السمن وزيت. كيفاه ديروها؟ ذوبوا السمن وخلوه ديروه بارده باش نقول لكم، وفيضوها بالزيت. شتو كي تملوا الكيله تاعكم بالسمن، فيضوها بالزيت، فهمنا؟ حتى تفيض تسيح. دوك تشوفوها انا عندي حتى ساحت. باش نتفاهموا في الاول، بعد المقروض راه يدار على مراحل، يدار عن نهارين، تفاهمنا؟ ما درناهاش retard mais معليش، العيد جاي ان شاء الله ما نديرلكمش retard. راكم تعرفوا اول عام منا ما نعرفش قد التوقيت كيفاه ندير. العام الجاي ان شاء الله اذا بقينا من الاحياء راح نحط لكم des recettes من قبل. بعد ما نقول اصلا نبدا نحكم les commandes، parce que كي يجوا les commandes ما يخلوكش تحكمي، فهمتي؟ ما عندكش الوقت. وزيد العام الجاي ما نقراش، يعني عندي الوقت ليكم. Enfin الحاجه الوحيده اللي مصبرتني العام هذا كي تمرمدت انه العام الجاي enfin ما نقراش، نكمل تقعد لي غير ال mémoire، معليش عادي ولا القرايه. انا كملت القرايه وانتم لا لا، حيت حيت ماشي نهضر على الناس اللي تخدم، نهضر على الناس اللي تبع فيها تقرا. المهم بعد ما شفت السمن تاعي والزيت هذوك بردو، ما ديروهمش سخونين، رايحه نديرهم ندخلهم كما نقولوا نرملهم مليح مع السميد تاعي. والله راحت لي الكلمه تاع كيفاه، وش هو الكلمه اللي توصف كي ندخلوا السمن مع السميد، راحت لي الكلمه mais معليش، فهمتوني؟ صحيتو فهمتوني. شوفي ديريه مليح مليح بيديك، حكيه مليح مليح بيديك حتى تحسي الحبيبات تاع السميد تاعك كامل تشربوا هذاك السمن، فهمنا؟ شوفي واش نقول لك، انا قعدت نضرب فيه مده حتى السميد تاعي ولا ابيض. شتي واش معناها ابيض؟ ابيض دوكا اصفر حتى يولي ابيض، فهمنا؟ حتى يولي السميد تاعك ابيض، تقعدي تضربي فيه بيديك حتى يولي ابيض، فهمتي؟ تعرفي باللي voilà هكا كي صحيحه. يعني مش حيدي وقت ياسر، واحد ربع ساعه باك maximum، فهمنا؟ حتى يولي وش لونه؟ صحيتي ابيض. ها خلوني نضربه شويه ونرجع لكم، حنفوت هالوقت كامل معاكم من بعد تقولي الفيديو طويل. خلوني نضرب وحدي ونرجع لكم. انا رجعت لكم باش نقول لكم حاجه. المقطع اللي كنت نصور به parce que تليفوني طفى، اللي صورت به بتليفون ماما، والمقطع اللي كان سميد بينه بلي ابيض والله بياض لي انا، mais المقطع هذاك في التليفون تاع ماما نسيت بعد ما درت المونتاج باش تفكرت بلي ما بعثتوش عندي، mais معليش انا شرحت لكم. المهم البنات كي يولي لكم ابيض خبوه، ما تخبوش في الفريجيدير، خبوه من البالكون برا، تحبوا تخبوه في الفريجيدير كما تحبوا نتوما، خلوه يبات ليله كامله، وغدوه باش ديروا المرحله الاخرى اللي حنشوفوها مع بعضنا. انا ثاني نبيتو، بعد ما نبيتو غدوه من داك دوك تشوفوا المرحله ال deuxième، فهمنا؟ السميد مع السمن يبات بعدين يولي ابيض. حنرجع غدوه من داك، تلقوه جمد، فهمنا؟ افتحوه، انا كان لي جامد تقول حجره، عاود فتحته بيدي، عاودي اخدميه بيديك مليح. عاودي نفس الخدمة تاع البارح. بصح شفتو هنا هاو الدليل بلي لونه ابيض، شفتو كيفاه؟ ما كذبتش عليكم انا. بعد ما عاودت خدمته بيدي راح نجيب كيله مخلطه بين الماء ومزهر، تفهمنا؟ كيله ماء ومزهر، ما تصبوهاش مرة واحدة. انا بغيت نعطيكم حاجة هكا زايدة مني انا، عندي هاد ال extrait تاع مزهر جاي بودره كي la vanille، mais واش نقول لكم، مع تحلوه مع شغل كتشموا ريحه المزهر قاويه، فهمتوني؟ زدتها فيه، تقدري ما ديريش عادي في بلادي normal، هذه حاجة زيادة من عندي. هنا حنعطيكم حاجة، شفتوا الكيله تاع الماء ومزهر ما تصبوهاش مرة واحدة، ديروا هكا غير بيديكم برك بشوية ولموا بشوية وعجنوها بشوية ولموها العجينة تاعكم، فهمنا؟ واش ديروا نتوما؟ ديروا غير نص كيله المرة الاولى. اخي قلنا باللي المقروط تاعنا يدار على مراحل، هاك ولا لا؟ انتي المرة الاولى ديري غير نص كيله، فهمنا؟ اخدميه بيدك مليح مليح كيما خدمتيه البارح زيدي اخدميه اليوم. ديري الماء ومزهر بشوية واخدمي، ديري واخدمي داك شغل كتبليه الفوق الفوق، فهمتيني؟ باش ما يغلبكش، parce que كان ديريه على مرة واحدة يغلبك يغلبك وزيد واش حيلمو، هذه هي المشكلة، فهمتي؟ المهم ما نكثرش الهضرة ياسر، هكا فعلت طاقة السرعة عندي، واش خاص كان جات عندي هاد الطاقة نديرها. وقاعدة نلم فيه بشوية شوية ماء وشوية نلم، شوية نزيد الماء ونزيد نلم، وهذه هي وماشية. شفتو كيفاش جا؟ شفتو لوني كيفاش تغير par rapport الاول؟ شفتو ولا ما شفتوش؟ تخدموا بالشكل هذا وخليه، خليه لمية وخليه وما تنسيش تغطيه، خليه يشرب معاه واحد نص ساعة ساعة هكاك، وتعاودي ترجعي له ديري له نص كيلة اللي بقات، تعاودي تخدميه بنص كيلة اللي بقات مرة اخرى عادي. بالنسبة برك للغرس، كانت ماما اللي خدماتو فوحات ودارت له هي كلش تاعو، سما نحت عليا تعب كبير، فهمتوني؟ هنا هادو خدمتهم بلا بيكم، كيما نقولوا حنا les boules هادو كملتهم بلا بيكم، مش les boules هادو نسيت اسمهم البنات، الله غالب ما تحكموش على عبد صايم يدير في المونتاج دايخ، الله غالب. المهم انا درت بلا بيكم وخليت واحدة برك باش نديرها معاكم. شوف ديري هكا اسطوانة تاع السميد هذاك، شتي بعد ما كملتي درتو له النص تاع الماء هذاك، خليه يرتاح شوي وروحي خدمي بيه. ديري اسطوانة، نقولك الحجم تاعها مش راح نقولك، عينك ميزانك مدام، وافتحيها هكا في النص كي الخندق هكا شوي، فهمتيني؟ انا نهضر مع الناس اللي ما تعرفش البنات، الناس اللي تعرف الله يبارك عليكم بكم كامل فحلات وشاطرات. وجيبي الغرس تاعك اللي مفوح واجد، فهمتوا؟ وحتى هو اسطوانة وحطيه في النص واغلقي عليه، اغلقي عليه، جيبي من الجوانب واغلقي، جيبي من الجوانب واغلقي. وشوفوا كاين اللي، شوف واش حنقول لكم، كاين اللي حيدير كلش مع بعضه، يقرص كلش مع بعضه ويدير اسطوانات كلش مع بعضه محشيين. واش نقول لكم انا، حسب السميد تاعكم، كاين سميد يشرب يولي يشرب لكم السميد تاعكم ويولي يجي يابس، فهمتوني؟ نتوما اذا ما تعرفوش السميد اللي تخدموا به ديروا بالوحدة، علاش راكم زاربين؟ هنا عندي déjà العجينة زايدة، راني نربط بها البلايص ما تربطوليش ونخدمها بيدي فقط، هذه هي، اسهل منها ما كانش. كي تجيو تخدموها اخدموا بنص، اقسموها نص وخدموا، فهمتوا؟ باش ما تغلبكمش. هذه هي برك بزايد فيكم، انا نكمل معاكم. نسيت باش نقول لكم، نسيت باش نصور لكم النتيجة، هي كامل c'est bon طايب c'est bon، mais لا غالب نسيت. بعد ما نروح لدار الناس افتكرت بلي ما صورتلكمش. هنايا شتي هذاك الحربوش اللي درناه من قبيل، تفكرت الكلمة حربوش. بعد ما درنا هذاك الحربوش قسمته على النص، والنص تاعو خدمته مليح حتى ولا لي هكا رقيق، درت له ريجيم. وجيبي الطابع تاعك اطبعي مليح مليح. مرة جاية ندير معكم المقروض تاع شو اسمه، سموه لي نتوما، كلمة اليوم كلها راحوا لي. تاع النقاش. المرة الجاية ان شاء الله نديروه parce que زايد حاجة على هذا، فهمنا. المهم اطبعوا حتى الحواشي، اطبعوهم الجوانب منو منا، ومن بعد قصوهم، نحيو الحواشي اللي ما فيهمش الغرس، فهمنا. قريب هذه برك تاع البطاطا باش يجيك مشرشف، وقصيه وفقط. هنا ينتهي الفيديو تاعنا. انا قلت لكم نسيت ما حطيتش النتيجة، على غالب واش نقول لكم في الاخر، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. نتلاقاو غدوه في فيديو جديد، وشجعوني شوية ماشي نلقى في المشاهدات كما في الفطار، ومش راح نقول لكم صحة عيدكم parce que غدوه كاين الفيديو اللي نقول لكم فيه صحة عيدكم. نقدر نقول لكم غير شهيتكم في الجنة برك مرة واحدة اخرى. وهنا نقدر نقولوا كملنا الفيديو تاعنا وكملت لكم الجزء الثاني اللي وعدتكم به. السلام عليكم، غدوه ان شاء الله.